دلالك في قصيدي وهمت عاشق الهيمان في وصوفك. نعم قلت وبتم اقول منزلك عيني وعرشك فؤادي اللي انت متربع ويارس فيه كل عدتك قادر يمينك وتطيح ماضي يوم مرفقني طاريك. تذكر يوم كانوا يدقون الطار ليل ونهار وانت رنينك تعرس المكان، كان الدم يفور في عروقي يوم اسمع حس الطار يناغيك وانت متخبل تنقز وتحوم طربان من شوق الهوى اللي يلعب فيك. كنت مثل الطير الذبيح تتجلب على جمر الغضب متولع بدمج الطار وقلبي ميت فيك والطار يدق ودق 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 ودق. الموت والفرقة سوا منزلك عيني وخالك دوا. يقول الموت والفرقة سوا منزلك عيني وخالك دوا. يقول الموت والفرقة سوا منزلك عيني وخالك دوا. ليش ساكت مثل الميت اللي بلا روح؟ ما عاد دقيت ربك ولا فراق اسلبك روحك ويما الدم في عروقك؟ زمان الثاك كنت تسكر من قصيدي وهي تردس متخبل عليه، كنت اخاف عليها من حسد عيون الناس وغاب الرجالين ينثرون عليها فلوس ويضغطون قواها اللي متخبلين عليه. تمنيت وان الدنيا ما فيها رجال غيري عشانها ما ترقص الا لسهيل وبس. وتم العمر كله مدحها واقول فيها قصيدي اللي مشاف دروب العشق ينون هاي من في غايه
زناتي وتيمني هواها وامتحني وقمت ارمس بسمها في صلاتي. وانا عبد لها راض بنفسي وهي عمه وسميها غناتي مثل ما العبد سمى الحر عمي بلفظ الترك بزقرها اغاتي. بقول لها حياة الروح غاية وهي بتقول عونك يا غناتي. بقول لها مولع في هواكم وحبك في الحشاك يا الوضاتي. حسن قليبها يعطف علي وتسقيني من عذب الشفاتي. ولو امي قبل داوت جروحي دوا غاية لقلبني عن مماتي. ماشي صح لسانك؟ قلنا ما فيك مذهب ولا فيك حياه، الحين انا حار بفادي ويا سعد قصيد ومتعني وانت صاخ علي وخلتني في لسارات الخطوه، لكن ما حد يعرف دوات غيري انا، اي نعم ما حد يعرف دوات، ترى يا شوف والسبب يس
وبقصدك وكل الجفيات الشعر كلها. بعدني اشوف شوي فيك. وانت متى عديت بالصيده ما قريت اسمي فيه؟ من شوقي ولا هي قرت عيوني. نفسي عيزت وهي تصبرني على فراقك يا غايه. منو قال ان غايه تقدر تصبر على فراق سهيل؟ علي ليش تخليني وتسيرين؟ عشان اقدر ارجع واشوفك مره ثانيه. بس انا مو قادر على غيابك. اليوم يمر علي مثل الشهر، والشهر يمر علي مثل السنه، والسنه كانها دهر. نعرش كنك متولع فيك. وانا من حبيت ليلي ما نام مثل الناس، افكر وانتظر اللحظه اللي بتجمعني فيك. هل كثر تحبيني؟ بعد عقب هاليوم لا تسالني هالسؤال يا الغالي. ليش؟ ليش يا عيون سهيل ليش؟ خاف اظلم نفسي ان قلت لك ايش كثر. يا غاية فؤادي الله. تدرين انا مو خايف على حبنا الا من عيون الناس. خاف من باكر ولا تخاف من عيون الناس. لا تذكريني باكر، خليني سكران في عيونك الحين. انا جحلتها ورسمتها لك عشان تستوي لك منظره اشوف فيها سعاده دنياك. عيوني ما انظرت ولا شافت احلى من جمالك، حتى يوم اغمضها اشوفك يالس ومتربعه فيها. سهول يا عيون وقلب سهول. سلامة عيونك وقلبك يا بعد عمري. قلبي ما بيسلو بيرتاح الا يوم بنعرس وباخذك. هالبخت اللي واقف بيني وبينك، لو كان البخت روح كان زهقتها وخذتك. خايفة عليك من كلام الناس ومعاييرهم اللي بياكل لك وجهك. بتحمل كل اللي بينقال. فشف اني انال مراد قلبي. مراد قلبك يسكن الواط وانت في العالي يسهل. قدر مين كتب كذي؟ ومنو فينا يقدر يبدل القدر ويغير الحب اللي في قلوبنا والنية الصافية اللي ما يعلم فيها غير رب العالمين. تدري انا عشقت بصيدك من قبل لا تنظرك يا عيوني. وانا عشقت رنة خلخالك من قبل لا اشوفك. وش معنى خلخال؟ لان احس بقربي من بعيد وسحبني ويابني لين عندك. عشان كذي تبي تلاحقني من مكان لمكان. ما تعرف لين عرس هم يغنون قصيدي وانت ترقصين. كانت تعذبني عيون الرياي اللي يبون ينهشون قطعة من لحمك. تمنيت لو اني حارست اللي يروح عنك ويفديك بروحه. كنت مع عيون اللي واقفين كلهم وما بخلي غير عيني تشوفك وبتمنثر عليك فلوس لين ما بديلك قصر عالي واسكنك فيه. في النهار انت شمسه وفي الليل انا قمره والنجوم حراسه. هل كثر تحبني وتغار علي؟ كنت اموت يوم اشوفك ترمسيني يا غيري وتضحكين. صحيح كنت اوقف واسولف وياه بس عقلي كان يفكر فيك، ويوم ما اشوفك واقف في نصهم كنت اطرش نظر عيوني يدورك بينهم. علشان كذي نحن لازم نعرس ونعيش طول الحياه. واليوم اللي بيفرقني عنك بيكون اخر يوم في حياتي. هل يومي قبل يومك؟ بس يا سهيل اهلك ما بيرضوني انك تاخذني. اهلي تبروا مني يوم دروا اني عاشق انك ومراد ياخذك. لاني رقاصه. الرقاصة عندهم مثل الضوء الكل يستفيد منها بس ما حد يتقرب منها ويلمسها. أنا اللي مستعد أحترق وأموت في نص يومها. الطيب من الحروب يروح بس أثرها بيتم معلم فيك. عشان كذي خلنا عايشة وياك بقصيدك اللي العاشقين يتغنون فيه. قصيدي وانت يا غاية. أنا بصغرك وانت محتاج لترفع راسك فوق. هذا هو درب اللي هو من استوت الدنيا عذاب وشقة ومذلة. نحن لازم نتحمل وما نخاف إلا من رب العالمين. وإذا ضحكوا عليك وآيروك وقالوا إنك ما أخذ رقاصة. قلبي يوم حبك عيونه ما شافت اللي يشوفونه الناس. ورياييلي اللي عرفتهم قبلك وسهرت إياهم ليالي. ما يهموني دام إني ما سكن قلبك غير سهيل. حيرتني وياك. أنت اللي بحيرة نفسك ورادتنا على اللي تباه. لأني غاية قلوب كل الرياييل اللي كنت تشوفهم متغاوين علي 24 ساعة. أحس خلخال يضوى ليل قصورهم. وانا خسرت لوه وتقطع من الرقص. يعني شو انتي انا ما صح لك حرمه يا سهيل. تصيحين وش بقالي غير النوح والصياح؟ كل شي بحياتي بعته علشان الفلوس وما صفيت. ربش غفار للذنوب. ما تم شي يعطيك اياه يا سهيل. انا اللي بعطيك عمري وبعوضك عن كل اللي فات. ليه ما توسدي بناي وتم الزمان يتكلم عن حب شاعر ورقص؟ اه يا مني فؤادي وين شو بتقول لهم لو مثلنا قبل؟
بقول لهم بقول له بقول لهم الزباني يحب بو عقصن تثنينا حسين الدور والضاح الجبين فخر كنه لعبد الثمينة وصدر يشبه بروق المزنة ذهاب له كنه شوبتي خصوره من ردوفه يتعبنا يلي من نشاط عوده يلينا وناداك ليش هيد وبنا قرب المنزله وهو حنين وخواني على شوفها ون ثمان سنين واسجع بالونين تقول الناس هذا مستجن وانا مجروح جرح العاشقين ولا يلام من مثلي معنه ولا له في الملا حد يعين آه من شوق الغواني لسكن الإحساس كله آه يا في ظلم عالي أحرك الخلخال شله من ملكني وابتلاني صحت يا مضواها عله الهوى في دربه رماني والسبب يسهل ما بقول قول الناس يسمونها الليلة ليلة العمر أدري وتدرين بعد أن المعاريس في هالليلة ما يرقدون إيش فيك ساكتة قولي أقول ولا ما أقول لا قولي حال ما بقول يلا عطايو قولي الإدمان على أمري اللي قضى من دين يا ليتك ما قلتي وأنا أحمد الله إنك كتبت من نصيبي سهول عيون سهول أسألك سؤال ما بتضايق مني؟ أخصي اللي أنا وحد يتضايق من نفسي يا سلوة فؤادي جد قلبك حب غيري من زمان؟ إيه حب بس حسافة ما قدر يوصل المحبوبة أمي هذه طيفك اللي يروح من مكان لمكان كل ما برد فيه قصيدي ألاقي جالس ومتربع ينقش فيه قوافي أناجي من خاطري بس ما طول أضمه وألاقيه عشان كذي أنا قرت منه ويأتي وعديني باسم المعبود أنك بتخلصين وعد اغسل خطاياي وشهد علي يا ربي وأنك ما بترقصين ولا تهزين خصرك قدام ريال برقص أفا وأنا بن علي لسهيل هي أشوى برقص بكلين ما تتيارح ريوله وينقسل خلصاله
لا حمتي تسلح. ما تدري ايش كثره احب اشرب وانت ترقصين. ما ادري عسكرني من الشرب ولا من الرقص قدامي وانت تتمايلين. وحتى الليله برقص لك لين ما نسكر لحن الليل. يلا زب نسكر وين ساير؟ أحب البر والمزيون وأحب البدو والأوطان وأحب قبل لا يدرون هاليوة. يلا منك يلا. والله ما حد يخليني أسخر وأخورط غيرك أنت. أنا تراني ما دام يسير الدخاتر، مو لي ما دام يسير الدخاتر، لكن آخر مرة كنت فيها عند الدكتور قال لي وقتل عنك الشرب يا سهيلي، ولا ترك بتموت في هذه الخرابة وبتخيس وما حد بيدريبك لما تعفن وتفوح ريحتك ويغوي على حلجك الزباب. طب وين الصدق؟ عقب هالسنين اللي طافت ما بقى لي شيء اعيش عشانه ولا حتى اندم عليه. خسرت نفسي والناس قبل لا اخسر قصيدي اللي سوالي جيمه قدام. والسبب اني طحت من عينهم يوم خفت رقاصه. ما دروا انها سبتني بحبها وقيدتني بسلاسل حب قيس وليله العامريه. مرحبا الساعه. ما علي ولي اهم شوق الغوالي للسكن الاحساس كله اهي وانكسرت قالت بحطه في مخباي وبتمشى فيه. لكن مقيول لي طاح الثور ها كثرت سجاتينه وانا ثور لا انا ثور مفلس ثور مفلس ما عندي سيف بعد ما لا فلوس ولا قصيد ولا اهل ولا ربع ترى انا قديمه
مقطوع تدرون ده تحروني كذي يا ولا سوى شيء ما وصلتي؟ العادة يرجع ولا ليك سكران راقد ما تدري بالدنيا شو فيها بعد الدنيا شو فيها غير سالفة غاية وسهيل اللي الناس ترمس فيها وهم ليش حاطين دوبهم بدوبي؟ والله لو ما شافوا شيء منك كان ما رمسوا فيك ما يهمني دامني ما أسوي شيء غلط تقدصين في الشوارع والسكيت وما تقولين ما تسوي شيء غلط ولا حس المغني نساك العهد والوعد اللي قطعتيه على نفسك هي حتى انت وعدني بالقصر اللي بتعيشني فيه وما شفت منك شيء هذا الفرق اللي بيني وبينك انت سعاده عندك فلوس وقصور لكن عندي انا لا قناعه وستر من رب العالمين يلا استر علي يلا امين يا رب كنت طمعانة في الفلوس والقصور جان ما رضيت أعيش وياك على فلوس قصايدك اللي اليوم مالهم جيمة معلوم علشان تذي مليت مني وضايقتي وحنيتي له الطبل وصرتيني تركضين ليش تلومني وما تلوم نفسك في اللي قصت عليك مالوم نفسي وانت علتي وغربالي علتك وقصيدك اللي مات وغربالك والسقم اللي تشربه 24 ساعة إلا السواد ويت اللي تسويني في العراس انت ماخذني وتدريني رابية تحت ونة الطبل حساب على نفسي اللي انت علشانك اذا انت هلت نفسك علشانك انا اللي بدخل خالي علشانك من ما قصيدك ونسوك الناس استهميت وقمت تشرب مثل المجنون عشان تنسى همك ومصيبتك وقفت وياك وحاولت اهون عليك لكن الشرب كان اقرب لك مني ليه ما ادمنت وصار همك الشرب والسكر وبس يا ما قلت لك خمر فاحت ريحته واسمك صار عيش في حلوج الناس عطيتني ظهرك وقمت تشرب لما قطعت شدك من الشرب وطحت مريض ما في جيبك فلس تتعالج فيه شو هقيتني اسوي احطيتي على خدي واخليك تموت ولا تباني اعيش مذلول على اصدقاء الناس واصدقتهم اشرب من فلوس تنقوط اللي ينثرونها عليك تراها جايه بيتك اصرفها عليك افكر اني اذبحت وافك عمري منك وقاطبني نفسي وتقولي لا توسخ ايدك بدمها الخايس ترى اللي مثلها ما تستاهل تعب تفالتك عليها لا تنسى انك الكلب اللي كان يسحب على صدره ويشرب عرق في الخاطر يولي تذكر ولا اذكرك زياده معلومك معلومك انا من الزمن اللي خلاني احبك واركض وراك شرى المينون روح لا انت حبيتني لانك شفت فيني مريوم بنت جيرانك لان صغيره اللي كان حس خلخاله تعرف بيوت فريجكم مريوم اللي قضيت عمرك تدورها ما لقيت الا في حسن خلخاله ويزقت من بعيد يالله عاد يالله يالله عن فشل وخ قوايد انت خلتيني عشان استوي لك بين الاشراف مكان هو خذني عشان تستلم مني قصيده واستوي لك بين الشعراء مكان انا سهل بن علي ولا غايه Thank you.
وكبر خلخال عيوني، وصاروا الناس ما يلفون الا رقص غايب ويتغزلون بصباح، ما دام حد من عيالهم لو رقصت بعرسهم. حكم هذا كله ما اخذت منهم غير كلمه رقاصه. ما تسوى عندهم المداس اللي يلبسونه في ريولهم. يقولون ان الدنيا تعطيك على قد ما تاخذ منك، لكن الدنيا اللي تاخذ منها بس ما تعطيها شيء. وش تبين تعطيك اياه اكثر من اللي عندك؟ رضى ربي عليك باحترام الناس اللي عمري ما بقطعها. برقع الحية مو بنفصل عليك اليوم عشان ترمسين عن الشرف والاحترام. عشان كذي اقول لك طلقني وخلني ارجع لحزن الصبر اللي عشتعك من الدم. حزن الطبل ولا للحان قلبك اليوم وسرسمهم في عروقك؟ انت تتحرين دور محمد ما افتهم، ولا ظنيت اني احب منك داس على كرامتي وخلاني واحد وين تقولك الطبل وانت ترقصين؟ لكن لحظه الف لا، لو تموتين ما بطلقك ولا بنولك اللي في بالك. كذي بخليك محققه بين السماء والارض، واذا ما بتكونين لي ما بتكونين غيري. انت الغايه اللي ما بتوصل غير سيل، ما حد بيوصلك غيري. بحرق قلبك مثل ما حرقت قلبي بغوقك الويل. تسمعين يا خايو؟ انا اتحمل كل شيء الا فراقك يا خايو، اتحمل كل شيء الا فراقك يا خايو، اتحمل كل شيء الا فراقك. احبك واكرهك يا خايو، احبك واكرهك، احبك واكرهك، احبك واكرهك. أمسى غثيث رقادي، أمسى غثيث رقادي، يوم هيعت العيون سهر وطل النادي. حرك علي حرك علي السجود السجود.